شو هاد؟ انت شو مخبية؟ هاد هاد هذا الطوق للمدام مو؟ لا، هاد بيكون لا. هلا بدك تحكي لي منين جبتي لها هذا الطوق؟ لك شفت؟ حتى انت انغشيت فيه. هاد ما طوقة للأنسة. لك هاد تقليد وبيشبه طوق الأنسة يلي انت حكيت عنه هلا. عن جد؟ هاتي. شو رح تستفيد إذا لمسته يعني؟ قول. لك أنا مو حرامية، أنا حبيت شكل الطوق يلي عند الأنسة شيفاني، لهيك رحت فوراً واشتريت طوق جديد بيشبهه كتير. بس مبين كأنه هو، مو هيك؟ بس بضل تقليد.